فنجالك. السلام عليكم جميعا. عدت والعود يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي جابني الشوق. يا زين القرية من دونك يا ذا. والله وجهك من وين؟ ارحب يا ابو ساره، ارحب. ارحب مليون. 24 ساعة هي ايه كانها يومين. انا ما ادري كلها 3 ايام. ابو جابر قاعد اناظركم مرة التلفزيون اقول يا اخي اشتقت لهم يا اخي. ارحبوا يا رجال ارحبوا. يلا حيه، وش حالك؟ عساك طيب؟ والله الذي لا اله الا هو يا ولد انه افضل يوم مر علينا في الوادي. يوم اني جيت. يا لا قبل ما تجي. ما شاء الله شو العطرات وال shoes محمد جابر. ارحب ابو ساره ارحب. لا جايب تيشيرتات جديدة معه. ارحب. والله يلا يسلمون عليك. نادوني خذيت القبول منه كل ابوه. يا مرحبا. يلا حبيبي. في رسائل لكم كثير. في ناس مشتاقين لكم كثير. في ذم. قابلت محمد مفرح، قابلت سعود حوشان، خالد الجعدبي، هادي، قابلت عايض. 1 2 3. يعني معك علوم. معي علوم واجد. حلو هذا جلسه صباحية اليوم زين. انت ضفت على جوالك. نقل علوم. الله يبارك فيك. الله يا ابو ساره. الله يبارك. كلش مكانك خالي. الله يرحم والدينك. بالله فقدتوني. اي والله انك فقده يا ابو ساره. الله يرحمه. في صدق والله. ها؟ صدق والله انك فاقدني. شوف هم قالوا بدون مجاملة، هو اللي يقولون العيال. مشعل احنا بدون مجاملة صح؟ يرجع توكل على الله، يرجع توكل على الله. افضل يوم مر علينا. افضل يوم مر علينا. ها والله انا افضل يوم بعد بالنسبة لي. طلعت مشيت ورحت قابلت الناس ضحك حركات يجي يصور معك. هذا ترى تيشيرتي، هذا تيشيرتي. لا والله جديد. اخ والله جديد تو شاريه. انا شاريه ب 396 ريال. والله جديد. وقالوا عشان كذا القيس مشهور في قناة بداية راح ب 396. المشكلة في ناس يسلمون عليه واجد. مشهور يمكن بطريقة تركيبه راسك يا الغريب. حلو. زي طالع منها. صح عليك. الحلاقة اللي ورا تقول سكريم. يلا السلام عليكم جميعا. لا انتم لا انتم. ارحب يا انتم. هلا والله مرحبا. يلا حيه. ابقى مرحبا مليون. يلا حيه بالسلامة. يا هلا والله وغلا. مرحبا لي. يلا حيه. ارحبوا. هلا والله. مرحبا يا عزيزي. تيشيرت جديد. حركات. مرحبا مسهلا. كل شيء جديد، كل شيء جديد. بيوسف صالح البلوي قم خليني اسلم عليك. تبقى يا مرحبا. ارحب ابو ساره. يا مرحبا. كيف الحال؟ الله حيك. يلا حيك. والله اني مشتاق يا اخي حزين انا، قول لي ليش؟ افا ليش؟ قوائم التشغيل نزلت. لا تقولها. والله اني انتم اخذتوها اليوم. ما والله اني ما ادري 450 يا رجال. اليوم 11 زي كذا. ها 11 ما قطع. ابقى ساره الله حيهم. الله حيه. شلونك؟ طيب بالعافية عليك. رحنا استانسنا وفليناها ولقيت محمد مفرح، لقيت هادي، لقيت خالد جعدبي، سعود حوشان. علوم العيال كلهم. واخوي سعود حوشان. على الطاري. هو علينا. اي عليك الهوا. اي علينا. خش عليك شخص كفيل صح؟ كثير؟ لازم يكفل شخص صح؟ كيف ما ادري. تكفل متسابق. إيه. والله؟ ليه؟ والله ممنوع. ابو نايف. ممنوع ممنوع ممنوع. يعني ما صار. والله جعلها في ذمتك. مرحبا. هلا معجواوي. يا مرحبا. كلمة كفيل لا. انا بكفل شخص ثاني. كفيل لا. يا مرحبا. واجد يحبونك الله لا يوفقك. يعني ما عدم هالوجه يا حبيبي. شلونك عساك طيب؟ والله بخير يا قلبي. استرح استرح مرحبا بك على الله اللي معبين بطني من المطاعم كلها. والله بالعافية. ايش رايك بالله يا ابو مرعي؟ انا رجال والله اني حياوي واستحي، عرفت؟ محمد. ها؟ حياوي؟ اي حياوي. تخيل انك والله العظيم والله اني استحي منكم الى الحين. ها تجي متسابق وتطقطق عليه. ترى بعد الله ما جبت. والله اني باقي استحي منكم، لكن وشو؟ اعلمك كلمة كبير احس.